Assalamualaikum. Kasım. Şuf hada fatawa. पीछे रख बना पीछे रख شوف तो هذا فتاوى لازم انا تحت هنا ركب خشب الفر شوف هذا برضه هذا فتاوى لازم هنا ركبه وين تيجي بعد خفيف بعدين طالع ادرا شوف هذا بيستم هنا مول ال سوي شوف هذا سوي يو هنا بيستم هذا يو هذا بيستم فوق كده ورا يجي فوق واحد اثنين ثلاثة كل ركبة هذا تحت خشبة لما تحت ركبة لما 2 سنتي 3 سنتي 2 سنتي 3 سنتي في خشبة هذا فارميكا ويجي داخل يجي بعدين 100 وين جانا تحت كله ما فوق ما يجي برا بعدين فوق كرسي كله زبط هذا ريل جوا هذا كرسي يمشي كده ولا زبط 100 ਉਹਦਾ ਚਾਹ ਓਏ ਉਹ ਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿਰਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇਸਾ ਦੋ ਲਾਈਨ آقا بن رही ਲੋਡ ਰਹਿਣਾ ਲਾਦਾ شوف قاسم هذا هنا ال هذا شفته هذا ترين وزرة مرة النوم ما قدام يجي هذا ما يجي نوم شوف هذا بيسمى فوق رقم 2 هنا 1 2 3 ورا يجي 2 هذا ال كده سوي يو مشكلة هذا يو يجي مشكلة